لا يا وجودي وجد من بعض الصحاب تعطيه قدر وعز ما يستاهله، خاين وابو وجهين لا حدث كذب، وذا وعد يخلف على من خايله. غبني عليه ان كان له عندي طلب، يرضخ رضوخ انا ما عني دقايله، لاني من اهل الطيب عارف ما وجب، وشاعر ما اقول كلمة هازله. جرحي عميق وداخلي شب اللهب، بسباب فعل قبح الله فاعله. امس التزم بالشرط واليوم انسحب، ما هو جمل يركي الحمل المايله. لا والله ان ما له على الطاله ركب، تركي ما يركو له على الطايله. خلاص يا شعبان طولك في رجب، تتعبني ايامك ولا هي كاملة. لا والله ان تعقب في جليت الكرب، وان طال يومك والقسم مرتاح له. ما دام هيثم بات محلوق الشنب، وكلمته مثل الجديب القاحله. كنت احسبه وافي وفي الشدة رقب، وامس ظنوني من صدوفه باطله. الزيل صقر طاح في عش العقب، واصبح صويب في شموس القايله. هذا جزا من عاد صدق له ذنب، وغراب يدفن خوه يوم جازله.